الا عمرك حسيتي براسك كتحاولي ترضي شي واحد وكل مرة كتخرجي انتي الغلطة، هاد القصة ممكن تكون قصتك حتى انتي. كنت كنظن بلي لقيت الراجل اللي غادي يحميني، تعرفت عليه وكان كل شي فيه زوين، الهضرة ديالو عسل، الاهتمام زايد، كيعيط ليا في الصباح قبل ما نفيق واخر واحد نهضر معاه قبل ما ننعس. كان كيقول ليا عمري ما لقيت بحالك، انتي حلم حياتي. وكنت كنصدق، حيت القلب الا بغى يصدق كيعمى بشوية بشوية. داك الحب ولا مراقبة، فين مشيتي، مع من خرجتي، علاش ضحكتي معاه. وكان ديما يقول انا غير كنغار عليك، انا كنخاف نفقدك. ولكن الغيرة ما كانتش حب، كانت بداية القفص. ولا كيعاقبني بالصمت نهار جوج بلا سبب، وكنت نبقى نرجع راسي، واش غلطت، واش قلت شي حاجة خايبة، واش انا ما كنستاهلش. النرجسي ما كيضربكش بيديه، كيضربك في ثقتك في راسك. نهار كنت عيانه محتاجه غير كلمة، واش بخير؟ قال لي راك كديري الدراما بزاف. داك النهار فهمت انا ما كنتش حبيبه، كنت غير دور كيخدم مصلحته. النرجسي ما كيبغيش، هو كيحتاجك غير باش يعمر الفراغ اللي فيه. كل مرة كتسامحي كتنقصي من راسك شوية، حتى كتفيقي نهار وما كتبقايش عارفه شكون انتي. الا كنتي دابا في هاد الدوامة راه ماشي ضعف الا خرجتي، الضعف هو تبقاي. اللي كيكسرك ما كيستاهلكش، واللي كيحسك ناقصه ما عمره كان حب. الحب الحقيقي كيخليك تزهري ماشي تدبلي.